واحد السلام عليكم. اخلاقيا لقيت راسي ملزم انني ندير هذا الفيديو هذا، اخلاقيا وانسانيا، لقيت راسي ملزم انني ندير هذا الفيديو هذا وغادي تعجبوا. اليوم غادي نهضر على zéro ميكا. عرفتي سنين المغرب، سنين عندنا في zéro ميكا، ومن الدول الرائدة في zéro ميكا، من الدول الرائده، ويعني باقيين كتعقلوا مزيان الحملة اللي قادتها المغرب باش تولي من الدول المتقدمة على مستوى zéro ميكا. وفعلا المغرب حارب zéro ميكا بواحد الطريقة ما نقول لكمش، ولا المغرب من الدول المتقدمة في محاربة الميكا، خصوصا السوداء وما الى ذلك. قال لك سيدي ماشي صديقه للبيئه، والمغرب بطبيعة الحال من الدول الرائدة في محاربة zéro ميكا. ما علينا، ربما ان طلع علي الامر تقولبت نسبيا، ما عرفتش واش تقولبت، واش الحقيقة هي انه فعلا zéro ميكا. واحد النهار سيدي خصني القصة هذه خصني نعاودها. واحد النهار سافرت، مشيت لغانا، مشيت سيدي لافريقيا، لغانا افريقيا. فاذا بي كنوصل على ايين النهار اللي غادي نخرج، واحد النهار كنلقى الميكا، مبقاش ميكا كحلة، عندهم واحد الميكا كحلة صغيرة تقريبا كدا هكا، واعره، واحد الديكور واعر، وعجبتني هذيك الميكا وجاني الحنين للميكا zéro ميكا، فهمتي؟ واو، قلت هاد الناس هادو vraiment. كمغربي حسيت بالفخر لان المغرب روج لينا هاد القضية ديال انه خصنا نحاربوا الميكا، والميكا عدوة البيئه، وخصنا نكونوا من الدول المتقدمة وما الى ذلك. لقيت انه من اللي عندهم، حسيت بالفخر، فهمتي؟ مغربي حسيت بالفخر، واو، هاد الناس هادو باقيين قدام في غانا، واو، عندهم الميكا، وشو شو عجبتني. تنهز ديك الميكا وتنقول واو، غندي معايا souvenir للبلاد هادي، مابقاتش عندنا حنا هاد الميكا كحلة. حسيت بواحد الفخر، فهمتي؟ واحد الفخر، الدول المتقدمة ما عندناش الميكا. اليوم من بعد ما جيت من غانا، سالينا مع غانا وسالينا مع افريقيا، تصدمت اليوم حقيقة ملي مشيت احدى الدول المتقدمة، ملي مشيت لاحدى الدول وربما زعيمة الدول المتقدمة، ملي مشيت سيدي لامريكا كنلقى عندهم هاد الصويك هذا ديال الميكا، zéro ميكا، zéro ميكا، يا شيخ مكتوب فيها كاع thank you for shopping here. ميكا كحلة هذيك اللي حاربناها حنا تاعينا باش نكونوا من الدول المتقدمه. ملي جيت لدولة متقدمة لقيت باقي عندهم الميكا. خويا فهمت تسطى. دابا واش حنا دولة مقوده واعرة بزاف؟ واش حنا واعرين اكثر من، حيت هو باش كما قلت لكم للامانة الاخلاقية خصني، حيت مشيت لغانا حقرتهم، قدام عندهم الميكا، حنا المغرب متقدمين. ملي جيت لامريكا ما عرفتش واش نحقرهم، واش من حقي نحقر امريكا ونقول لهم واه قدام عندهم الميكا واه، ولكن بصراحة ما قدرتش نحقر امريكا، ما قدرتش. هذاك الاحساس اللي حقرته لغانا، كما حقرت غانا ما قدرتش نحقر امريكا، واخا ها هما تا هما عندهم ميكا كحلة، ولكن ما قدرتش. علاش ما قدرتش نحقر امريكا؟ زعما حيت هي من الدول المتقدمه، ولكن المغرب متقدم على امريكا بزاف. نفس الاحساس اللي كان خصني دابا، نفس الاحساس اللي كان عندي في غانا خصني نحطوه هنايا في امريكا. واخا ما بغاش تفهم ليا دابا واش حنا متقدمين على امريكا ومتقدمين على غانا، واش خاصني نحس بنفس الفخر ونقول واه المغرب متقدم zéro ميكا، واخا انا في امريكا، ولكن نحس بالفخر ونقول واه zéro ميكا. vraiment هادشي هذا كيضحك، ما تيضحك وكيحمق، فهمتي؟ راه حنا ما كانت عندنا في، وانا ما نكذبش عليك، انا بقى فيا الحال حيت حقرت غانا، مشيت لغانا وحقرتهم وقلت واحد الناس هادو ما متقدمينش وما الى ذلك. دابا شنو، واش خاصني نحقر؟ الاخوان الله يرحم الوالدين عاونوني، نقول لي واش خاصني نحقر حتى امريكا دابا حتى هما، نقول بالله عندهم باقي عندهم امريكا دولة متاخره، ولا حنا اللي كانوا طالقين علينا في هذيك البلاد و zéro ميكا، الدول المتقدمه، حماية البيئه، ثقب الاوزون وحقرب في ديك البلاد. الاخوان انتم قولوا لي دابا واش خصني نحقر امريكا ولا نحقر غانا ولا نحقر المغرب ولا كيفاش؟ يا zéro ميكا.